السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله ناخذكم معايا في جولة جديدة كما عودتكم، جولة في إلسي وكيكي بمدينة اكادير. صراحة لقيت فيها les promos زوينين بزاف وقلت علاش ما نشاركش معكم ان شاء الله باش كلشي يستافد. وإلا عجبكم الفيديو ما تنسونيش ب like والاشتراك في القناة وتعليق محفز، وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم. وهنايا غنبداو ان شاء الله بالجهة ديال الاطفال اللي صراحة الله عجبني ال solde اللي فيه، ال solde خطير وزوين فيه كذلك الوان رائعة صراحة الله. هنايا نتوما كما كتشوفوا معايا الحويجات ديال البنيتات الصغار، الوان جد مناسبة كذلك. هانتوما شوفوا هاد les sweats، اهم حاجة هي الثمن، داكشي علاش انا شاركت معكم هذا الفيديو باش كلشي يستافد صراحة الله. هانتوما شوفوا هنايا عندنا هنايا les sweats وسريولات لتحت، نقدروا ننسقوا ما بيناتهم بطبيعة الحال. هانتوما كما كتشوفوا كذلك هنايا عندنا الحويجات ديال البنيتات الصغار. شوفوا معايا هاد القبيه شحال اللوين ديالها زوين، وحتى الثمن صراحة الله اثمنه جد مناسبة مع الا نسقناه مع داك السريويل. شوفوا عجبني الصراحة اللون ديالها غزال. هنا كذلك هاد التيشيرت او la pull ديال الدراري الصغار كذلك، وكاين حتى هذاك السريولات تقدري انك تنسقي ما بيناتهم. هنايا الفوق كذلك كاينين اشكال، هادي ensemble الفوق والسريويل بطبيعة الحال، كتجي مع سريويل في ال gris هي في l'orange زوينة كذلك. هانتوما كما كتشوفوا معايا هذا عندنا ب 78 درهم، زويون صراحة. كاين هو وكاين داك السريويل اللور، يعني كاين كذلك في ال orange، يعني في جوج الوان. 78 الثمن جد مناسب صراحة. هانتوما كما كتشوفوا هاد ال orange الصراحة كاين عندهم في الدرجات، ولكن صراحة كيجي غزال في اللبسه. هنايا كذلك العشاق ديال الاطفال اللي عزيز عليهم سبايدر مان، فيه كذلك شكيلات رسومات زويونين صراحة، داكشي اللي كيعجب الاطفال الصغار كما كتشوفوا معايا. نحاول انني نشد لكم كلشي. هذا ولدي هز التيشيرت ديال اولا تريكو ديال سبايدر مان، كيقول لي ماما شوفي هذا زوين باش ناخذو زعما لخويا الصغير راه يعجبو. نتوما كتعرفوا بان دوك الرسومات كيثيروا الدراري الصغار كيعجبوهم، خصوصا يعني الوليدات الصغيورين. هانتوما معايا شوفوا هذا كذلك، يعني كاينين في هذا اللوين كذلك. هذه جاكيت ديال ال cuir زوينة كذلك. هنايا عندنا نتوما شوفوا معايا قبيات في ال gris كذلك. شوفوا معايا التريكو هذا عندنا سخون صراحة، مبطن 269 درهم كيدير، ولكن سخون بزاف زوين في داك اللوين ال gris. كذلك كاين ال solde. شوفوا هاد كذلك هاد الجاكيطه صراحة زوينة ديال الجين، نتوما كتعرفوا بان الاطفال كيعجبوهم. الثمن ديالها 299 درهم. كاينه داك الداخل ديالها سواء في الابيض وكاين كذلك في القهوي. انتما تشوفوا معايا كاين هنايا في القهوي يعني في ال marron، كاين الاطفال اللي كيعجبوهم. هنايا عندنا les pantoufles ديال الدراري الصغار صراحة سخيخين مع هاد البرد، سواء ديال les bébés ولا الدراري الصغيورين، ابتداء من 57 52 درهم 63 درهم، يعني فيهم اشكال ولكن زوينين. شوفوا هاد les monos صراحة هما اللي كيستغلوهم الناس الدراري الصغار في البرد، كيجمعوا الدري من البرد وزوينين صراحة كيهنيوك. هنايا كذلك نتوما كما كتشوفوا معايا عندنا شكيلات. شوفوا هنايا هادي ب89 درهم، ensemble ب89 درهم. الصراحة فنه، فيها شكيلات. هادي كذلك جاكيت ديال البنيتات الصغار ديال ميكي ماوس، البنيتات اللي كيعجبوهم هاد الرسومات. شوفوا هنايا زعما كاينين الوان فنيونين. هنايا كذلك شوفوا معايا هاد الجويكطات شحال زوينين. هنايا عندنا جويكطات ديال البرد زوينين الصراحه. شوفوا معايا حتى هاد الكبيرة الصراحة زويونه الكحل. هانتوما هادو les sweats كذلك، قويمجات في اللوينات، مونطويات ديال الوليدات الصغار. صراحة كاين يعني le choix فين يختار الانسان، اهم حاجه. هنايا كسيوات كذلك، الناس البنيتات اللي عزيزين عليهم الكسيوات كذلك كاينين هنا. هادو قبيات ديال demi-saison، يعني الثوب ديالهم شوية خفيف. هنايا كاينين كسيوات. هادو بحال شكل البيجامات زويونين كذلك خفاف. هادو les pantoufles كذلك صراحة زويونين، أثمنة مناسبة، كاينة 57 درهم، 52 درهم، أثمنة مناسبة، 60 درهم، يعني أثمنة مناسبة وزوينين في هاد البرد. حاولت أنني نصور لكم ما أمكن. هادو كسيوات، شارك معكم ما أمكن باش تشوفوا يعني les soldes اللي كاينين. هنايا كاينين كذلك les sweats. هادو هادي تجاكيطه ديال الجين. عاوتاني كاينين ديال العيالات، عاوتاني كاينين ديال النساء، لبسات ديال النساء، سريولات، حتى الاثمنه مناسبة الصراحه. فهاد القط صراحة عجبني زويون. البيجامات ديال الناس زوينين حتى هما، بيجامات ديال الدار، لوينات مختلفة، حتى هما الثمن ديالهم زوين ومناسب. نوريكم بزاف هاد les pantoufles صراحة كينفعوا في هاد البرد، الصراحة في هاد البرد بزاف. هاد السروال 159 درهم، الثوب ديالو زوين. هانتوما هنايا عاوتاني coin ديال الناس الكبار، يعني وريتكم كل حاجة شويه. هنا ابتداء من 89 درهم، كيبدا الثمن ديالو ابتداء من 89 درهم. هنايا كاينين لي الصراحة هنايا واعرين les sweats ديال البرد ابتداء من 109 درهم. كاينين يعني فنين صراحه، كاين الثمن ديالهم اللي هما مناسبين، الانسان يشوف اللي كيناسبو بطبيعة الحال، وحتى الالوان الوان رائعه. هنايا les manteaux ديال البرد، كباب البرد، هنايا كذلك ابتداء من 99 درهم، صراحة زوينين، فيهم فين يختار الانسان والتلوينات ديالهم. وهنايا اصدقائي كنوصلوا لنهاية الفيديو ديالنا، وإلا عجبكم ما تنسونيش ب like والاشتراك في القناة وكذلك تعليق محفز، وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، والى اللقاء الى فيديو جديد ان شاء الله، مع السلامه.